هل سيموت كاظم ويضحي بنفسه مقابل أن تعيش ابنته سونا وطفلها؟ الكل متواجد في القصر. ماذا يحدث؟ هل نجح فريد في استرجاع قصر الكورهان؟ وهل ستنجح سيران في حياتها العملية فريد وعابدين وتعاونهم لمعرفة حقيقته؟ شيشيك ومأمرتها، والمفاجأة شيشيك في السجن وكرم في السجن. التسريبات دي مش مجرد كلام بيتقال وخلاص، دي بتكون مستندة على شوية دلائل ومصادر قريبة من الإنتاج والتصوير، وعشان كده لازم نحللها مع بعض ونعرف إيه اللي ممكن يكون حقيقي منها وإيه اللي ممكن يكون مجرد إشاعات أو توقعات. فأنا بطلب منكم إنكم تستمتعوا معايا في الفيديو ده وتحللوا معايا الأحداث المتوقعة، ونشوف مع بعض السيناريوهات المحتملة اللي ممكن تحصل. وكمان لو عجبكم الفيديو ياريت تشجعوني ونوصل الفيديو ده ل1000 لايك، لأن دعمكم هو اللي بيحفزني أكمل وأقدم لكم أكتر وأكتر من التحليلات والتوقعات. وطبعاً متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد عن المسلسل. يلا نبدأ. رسمياً طائر الرفراف ينتهي عند الحلقة 100 بسبب انخفاض نسبة المشاهدة، وكمان شخصية سيربيل تعود إلى فريق العمل وتستكمل دورها. بس هل رجوعها لفضح سونا أو عودتها للانتقام من إيفا كات؟ ريت المسلسل ثابت زي ما هو، والأحداث فيها بطء شديد وملل. هل ينفصل كاظم عن المسلسل؟ التسريبات المتداولة بتقول إن الممثل اللي بيلعب دور كاظم هيخرج من المسلسل قبل نهايته عشان عنده تصوير فيلم جديد، وده ممكن يحصل خلال الحلقات الجاية. وعلشان كده شفنا تطور واضح في شخصيته، وبقينا نشوفه في مشاهد مؤثرة مع بناته وخوفه الشديد عليهم، وكأنها تمهيد لنهاية دوره. لكن الخبر لحد دلوقتي غير مؤكد، وهنعرف أكتر خلال الحلقات القادمة. ضعف السيناريو وإهمال المخرج للمسلسل؟ للأسف واضح إن المخرج مهتم بالمسلسلات الجديدة وأهمل طائر الرفراف، والأحداث بقت غير منطقية. يمكن إنهاء المسلسل أفضل من استمرار المهزلة اللي بتحصل من المخرج وكتاب السيناريو. تحليل الأحداث القادمة: تعاون فريد وعابدين لكشف الحقيقة. فريد وعابدين بيحاولوا يكشفوا السر اللي مخبيه صادق. فريد بذكائه بيبدأ يتعامل مع السجناء ويتقرب منهم عشان يعرف الحقيقة ويحصل على دعمهم. الكل في القصر هيجن بسبب تصرفات فريد اللي بقى غير قادر على السيطرة على نفسه، لدرجة إن سيران ممكن تتركه بسبب طريقته في الانتقام. هل سيثبت فريد خطة شيشيك؟ فريد مش بيستسلم وبيضغط على صادق عشان يعترف بالحقيقة، وبيدخل في مشاجرة عنيفة معاه في السجن لحد ما صادق يعترف إن شيشيك هي اللي أمرت بالتخلص من إيشان، وده هيكون الدليل القاطع لسجن شيشيك. شيشيك تهدد سونا. شيشيك مش هتستسلم بسهولة، وبتحاول تساوم سونا إنها تفضل بجانبها مقابل حريتها، وكمان إنها تضمن إن حفيدها يتربى جنبها. لكن فريد مش هيسمح لها تنبسط بحياتها في القصر. هيجهز خطة قوية جداً توقعها في شر أعمالها وإجبارها على الاعتراف بكل شيء. عودة قصر كورهان. الخطة ممكن تشمل إجبار شيشيك على التنازل عن القصر مقابل حريتها، لكن في النهاية هيتم الإبلاغ عنها وتسجن بسبب جرائمها. كرم بيجهز للهروب ومعه أوراقه وجواز سفره، لكن كاظم بيتصدى له ويرمي أوراقه بعيداً، وهنا بيبدأ التهديد الأخطر. كرم يهدد سونا والطفل. سيناريوهان محتملان: الأول حد هينقذ سونا سواء فريد أو عابدين، ويتم السيطرة على كرم. للأسف كاظم ممكن يضحي بحياته لحماية سونا وطفلها، لكن في النهاية كرم يتم القبض عليه. كاظم من القوة إلى التضحية. تحول شخصية كاظم من الصلابة إلى الحنان. طوال المسلسل كان كاظم شخصية قوية ومتسلطة، لكنه بدأ في إظهار جانب مختلف تماماً مع بناته، خاصة بعد تصاعد الأحداث الأخيرة. ظهرت مشاهد مؤثرة بينه وبين سونا وسيران، وكأنها تلميحات إلى اقتراب نهاية دوره في القصة. وفقاً للتسريبات دوره سينتهي قريب، وربما ستكون نهايته بطولية حيث يموت لحماية ابنته. أما عن فريد مش هيسيب حقه وقرر يلعبها بذكاء علشان يرجع قصر كورهان تاني لعيلته. خطته مش سهلة، لكنها هتخلي شيشيك توقع في الفخ من غير ما تحس. فريد يقرر يضرب ضربته ويقدم لشيشيك عرض مغري: تنازلي عن قصر كورهان مقابل حريتك. شيشيك هنا تبدأ تفكر القصر هو آخر حاجة ليها، لكن في نفس الوقت خايفة من السجن والمجهول، وهنا يبدأ الصراع النفسي. فريد مع مساعدة عابدين وجنكيز قدر يوصل لدليل خطير يثبت إن شيشيك كانت السبب في التخلص من إيشان لما تواجهت بالحقيقة.
بالضبط إن نهايتها قربت، وإن الحل الوحيد هو إنها توافق على الصفقة. شيشيك تضطر توافق، وتنازلت رسمياً عن قصر كورهان مقابل حريتها، لكنها ما كانتش عارفة إن فريد خدعها بمجرد التنازل عن القصر. فريد يسحب وعده ويبلغ عنها رسمياً، وضمن إنها تفضل في السجن باقي حياتها. وبهاي الحركة الذكية، فريد مش بس استرجع قصر كورهان، لكنه كمان انتقم من شيشيك شر انتقام. بعد انهيار شركات كورهان بسبب الأزمات المالية والصراعات الداخلية، تصبح سيران هي الأمل الأخير لإنقاذ الشركة وإعادتها لمكانتها، لكنها تواجه تحديات كبيرة، خاصة بعد فقدان العائلة لثقة المستثمرين. لهذا تضع خطة جريئة ومفاجئة لاسترجاع السيطرة على الشركات. تعقد اجتماعات مع المستثمرين الكبار وتقدم خطة تطوير جديدة للشركات، تؤكد فيها أن إدارة كورهان السابقة فشلت، ولكنها وحدها قادرة على إحياء الشركة. المستثمرون يضعون شرطاً: سيران هي التي تدير الشركات، وليس أحد من عائلة كورهان، وهو ما يضعها في مواجهة مباشرة مع فريد يعارض خطة سيران في البداية، لكنه يدرك أنها الحل الوحيد لإنقاذ الشركات. سيران تدخل في شراكة مع أفاكات التي كانت سابقاً ضدها، لكنها الآن ترى أن سيران هي الفرصة الحقيقية لإنعاش الشركات. تضع استراتيجية تسويقية قوية تعيد سمعة الشركات، مما يجذب العملاء من جديد. هذه الخطة الجريئة تجعل سيران أقوى من أي وقت مضى، لكنها تضع علاقتها مع فريد في خطر. فهل ستختار نجاحها أم حبها؟ مع كشف سر سونا وفريد، سيران هتجد نفسها في مفترق طرق، وهتكون أمام خيارات مصيرية. هل هتواجه الحقيقة بقوة أم هتقرر الهروب من كل شيء؟ سيران دايماً كانت شايفة سونا أختها وصديقتها وسندها الوحيد، وفريد رغم كل المشاكل اللي بينهم كان هو الشخص اللي حاربت عشانه. لكن لما تكتشف إن الاتنين خانوها، هتحس إن كل حاجة كانت كذبة كبيرة، وإنها كانت عايشة في وهم. وهنا يبدأ الغضب يسيطر عليها. ممكن تختار إنها تمشي بهدوء، لكنها تاخد معاها كل الحب اللي كان في قلبها، وتسيب فريد يغرق في ندمه للأبد. سيران بعد الصدمات اللي مرت بيها تقرر تسافر للخارج وتبدأ حياتها الجديدة بمفردها وتنجح في حياتها العملية. لكن هل فعلاً هتقدر تهرب من الماضي؟ ولا القدر عنده خطة تانية ليها؟ قولولي، هل تتوقعوا كاظم فعلاً هيموت ويضحي بحياته علشان سونا؟ ولا المسلسل ممكن يفاجئنا بحاجة تانية؟ ما تنسوش تكتبوا توقعاتكم في التعليقات، وتدعموني بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكم كل جديد. دعمكم هو اللي بيخليني أكمل وأقدم لكم أحلى التحليلات. استنوني في الفيديو الجاي علشان نكشف أسرار وتوقعات جديدة عن الحلقات القادمة. سلام.